السلام عليكم. اليوم جيتكم بواحد لا فيديو جديده. كيف كنت قلت لكم ديجا في لي زوتر فيديو بلي كاينين بزاف ديال لي لتر اكسبليكاتيف اللي خاصكم ديروهم بالنسبه لا بروسيدور ديال الفيزا. كلشي خاصو تكون اكسبليكي، يعني كلشي اللي كل واحد ولو ديالو خاصو اكسبليكيها. الو اول لتر اكسبليكاتيف اللي غادي نقول لكم اللي خصها دار بالنسبه للناس، يعني هاد لتر اكسبليكاتيف كي قلت لكم على حسب كل واحد ولو ديالو، يعني ماشي كلشي غيديرهم. هاد لتر اكسبليكاتيف الاولانيه هادي كيف كتشوفوا في لوبجي لتر اكسبليكاتيف كونسيرنون لا ديميسيون. صافي دير الناس اللي هما ديجا عندهم خداو الدبلوم ديالهم او يعني خدامين، او يعني ا سارتان مومون بغاو يكملوا لي زيتود ديالهم، بغاو ربما يديفلوبيو لي كونيسونس ديالهم في واحد لو دومين، وبغاو يكملوا ان ماستر 2 ولا دكتوراه جو سي با. المهم يعني بغيتو نتوما خدامين وغادي تدفعوا الفيزا. الوغ بزاف ديال الناس كيفكروا انه كيفاش هو نورمالمون في الفيزا كيطلبوا لكم لا ديميسيون ضروري، يعني ما خاصكمش تكونوا خدامين. مي لو بروبليم اللي كيوقع انه شي يعني الناس ما تيكونوش متاكدين بلي غياخذوا الفيزا، الوغ ما كيبغيوش ياخذوا لو ريسك ديال انهم يعني يحطوا لا ديميسيون ديالهم ويصافي ويخليو ديك الخدمه ديالهم، الوغ كو يقدر ما تخرجش لهم الفيزا. شنو غيديروا؟ غادي يخصهم تاني يقلبوا على خدمه، وراكم عارفين يعني لا غالير. دونك ما كيبغيوش يغامروا. الوغ كنصحكم ما تغامروش صراحه، يعني هاد لا لتر هادي بزاف ديال الناس خداو بها الفيزا. منهم يعني دي كونيسونس اللي كنعرفهم انا، اي حاجه كنحطها لكم هنا والا كنكون يعني عندي دي زيكسبيريونس عليها، ولا كنعرف الناس اللي هما يعني دازو بها. هاد لتر اكسبليكاتيف كونسيرنون لا ديميسيون كتقولوا لهم فيها بلي راه انا خدام في البوست فلان فلاني في لانتربريز فلان فلانيه. هذا سي ان اكزامبل، يعني اللي عطاتو لي واحد البنت اللي كانت ديجا داك العام دفعت الفيزا، سميتها منال. alors j'ai décidé de reprendre mes études en France pour l'année. المهم نتوما بيان سور غتبدلو داكشي على حساب هاد العام. و جو في دوبوزي ما lettre de démission après l'obtention de mon visa longue séjour. دونك كتقولوا لهم راني غادي نحترم، يعني ما غاديش نكون انا خدام هنايا وغادي نمشي نقرا تماك، راه سي نورمال. ابري ما ناخذ لو فيزا غادي بيان سور نحط لا ديميسيون ديالي. فوالا هذه هي اول لتر اللي كنصح الناس اللي هما عندهم هاد لوكا هادي خصهم يديروها ضروري. وتاني حاجه هي بالنسبه لهاد اللوكا هذا كان عندي انا بالضبط. كنت خدمت على هاد لا لتر هادي. هاد لوكا ديال انه الا كان لو غارون ديالك يعني عنده واحد الخدام فلاتة، حيت بالنسبه للناس اللي خدامين فلاتة ما كيكونش عندهم لي فيش دو باي. الوغ كيكون عندهم غير اتيستاسيون دو سالير وحده كتخرج، هي كتكون عندهم وحده في العام، حيت يعني كل عام كيتزاد لهم بواحد القدر ديال الفلوس في السالير ديالهم. ولكن يعني ماشي كل شهر، ماشي كل شهر كيتبدل له سالير، كيبقاو يتخلصوا نفس لو سالير، ماشي بحال الناس اللي كيكونوا في بريفي ولا هذا. يعني كيكون عندهم لي فيش دو باي فيهم دي مونطون يعني مختلفين، يقدروا ينقصوا يقدروا يزيدوا على حسب الا زادوا عدد السوايع ديال الخدمه. الوغ كو كنتي فليطه واخا تزيد عدد السوايع ديال الخدمه راه ما غادي تزادك والو، يعني حيت انت زدتيهم من راسك. فوالا الوغ هاد لتر اكسبليكاتيف هادي كتقولوا لهم باللي راه فوالا كنشرح لكم هنا لي سيركونستانس ديال لو غارون ديالي انا. يعني انا كان عندي لو غارون فاكولتاتيف هو اللي كان يعني في ليطا. الوغ يعني ما كانش عنده لي فيش دو باي، نورمالمون كيطلبوا لي 3 ديرني فيش دو باي، كانت غير اتستاسيون دو سالير وحده. وفي هاد الفرصه بغيت ننصحكم اللي عندهم لي غارون ديالهم في ليطا يحاولوا انهم يطلبوا منهم هاد لاتستاسيون دو سالير، يطلبوها يعني الوراق اللي خاصهم يجيبوها من الخدمه يطلبوها منهم دابا، يعني خصهم يجيبوها لهم في اقرب وقت، حيت فريمون كاين اللي كيتعطلوا عارفين ليطا وهذا. سورتو انا لوكا ديالي يعني ما سور كان خاصها يعني طلبها بكري، حيت هذاك الشخص اللي كان غادي يسيني عليها كان خصو يعني ما كيجيش يعني دائما وهذا، يعني كان خاصها يعني الوقت باش تصاوبوا. دونك كنصحكم تاخذوا وقتكم من دابا وتعلموا لي غارون ديالكم، حيت هما اللي عارفين اكثر خدامي ديالهم امتى غادي يعطيوهم دوك لي بابيي، ويمكن يكونوا هما عندهم دي بروبليم في الخدمه. الوغ خصهم فريمون ياخذوا الوقت ديالهم باش نتوما تنتو تدفعوا الفيزا ديالكم. ما تبقاوش تسناو على ود واحد الدوكيومون واحد ولا هذا. فوالا هذه هي اللتر اكسبليكاتيف. هو اللي بغيت نقول لكم قبل، بما انني باقا في هذا لوكا ديال لو غارون اللي كيكون كيخدم مع ليطا. ما كتكونش بالنسبه للناس اللي كيكون عندهم لا ميوتيال ماشي لا سي ان اس اس.
ما كتكون عندكم حتى شي بابي يعني كتثبت هادشي. يعني الناس الا ناس كيكون عندهم لي دوكيومون ديالهم وهذا. الوغ كو انا شنو كنت درت بالنسبه لاختي، كنت درت الفوتوكوبي ديال لا كارت كنوبس، غير لا كارت، يعني هي اللي عندهم هما اصلا ديال لا ميوتويال. الوغ صافي هادشي اللي درت. الوغ الثالث لتر اكسبليكاتيف بغيت نهضر عليها، هي بالنسبه للناس اللي توقفوا، يعني اللي يعني خداو مثلا ديبلوم ديالهم في 2016 ولا خداوها بلوتو في 2014 ولا 2015 وحبسوا القرايه، يعني حبسوا القرايه وعاد من بعد اخدموا ولا داروا دي ستاج ولا جو سي با يعني. ودابا بغاو يفكروا انهم يرجعوا يقراو. الوغ كان خاصكم ديروا لتر اكسبليكاتيف ريلاتيف على ريبريز دي زيتود، خاصكم تشرحوا فيها علاش بغيتو تكملوا، شنو لو ديبلوم اللي بغيتو ديروا، يعني وشنو لي موتيفاسيون ديالكم وصافي. فوالا يعني ماشي شي حاجه صعيبه. المهم هاد لي زيكزامبل ديال لي لتر راهم يعني الا بغيتوهم تقدروا تكونتاكتوني في فيسبوك، غادي نخلي لكم لو لين في لاباغ دانفو وتقدروا تكونتاكتوني وغادي نصيفطهم لكم ان شاء الله. فوالا هادو هما لي لتر اللي انا يعني دابا كيفاش كندخل نقلب في لي دوكيومون اللي كنت كنخدم بهم، هادو هما لي لتر اللي لقيت عندي. والا لقيت دوطخ لتر يعني ديال دوطخ كا راه غادي نحطهم لكم، غادي نصيفطهم لكم الا بغيتوهم. وسينو الا كان شي واحد عنده شي كا يعني سبيسيال يقدر يصيفط ليا، وانا غادي نقلب الا لقيت لتر اكسبليكاتيف اللي غادي تنفعو راه غادي نصيفطها لي بيان سور. با دو بروبليم. اي فوالا، بون كوراج.